اخوتي الواقفين هنا، ارد احكي كلام وافتهم معناه. الما يفتهم رطنك ليش تحكي وياه، واللي يفهم رطنك تحكي له. ارد احكي وعاتب والعتب كلمة رمصين. هذا خادمك حيدر لا ما ارد احكي وعاتب والعتب كلمة. اش عجب شاعرنا ساكت ما كتب قلمه، اش عجب شاعرنا ساكت ما كتب قلمه. ما يرضى عليها، ما يرضى عليها الرابي بديوان. المرة تعشق مرة والزلمة حب زلمة، المرة تعشق مرة والزلمة حب زلمة. واه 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 حيدر حلو. ما يرضى عليها الرابي بديوان. المرة تعشق مرة والزلمة حب زلمة. أنا عندي سويلفة صغيرونة، وكل من احكي الحكي تفهمون. يوم جاكم على تجربة. أنا عندي سويلفة شمحلاها، اسمعوا حتى تعرف معناها. راحوا يزعلون من اقراها، اللي يحكي حق الوادم يكرهونه. كل من احكي الحكي تفهمون، من يزعل راح وعدكم وعاد. العايف المعروف ويحب الولد، هاي صارت وين قلب يا، هاي صارت وين قلب يا بلد. صار الولد نثيه وقاموا يحبونه، صار الولد نثيه وقاموا يحبونه. قول من نحكي الحكي تفهمون. تم التصوير بعدسة المصور أكرم الفريجي. قل شلون هاي المشكلة، لأن بيها شروط مو كل من إله، لأن بيها شروط مو كل من إله. هذا مال فلان بالك توصله، الشغلة صعبة وعقلك يوقفونه. الشغلة صعبة وموش هينة وتختلف، بالك تمر بيه من الزلزلة. الشغلة صعبة وموش هينة وتختلف، بالك تمر بيه من الزلزلة. خاف يطلع نوب راعي، خاف يطلع نوب راعي يعرف، يزعلوا عنك من يرضونه. كون وجعه بقلبه والطمه بلحيد، الماما غطيني يصيح من البرد. اكرههم كلهم بس الله يعرفني، واقل للروح حقدي وبالحقد زيدي. ولو لحم البشر، لحم البشر ما ينوكل مكروه، لك اكل من لحمهم لو وقع بيه. كون وجعه بقلبه والطمه بلحيد، ماما غطيني يصيح من البريد. والكم هذا داعش جاي كم في من يريد، وقل لي داعش بمن تردون. هذا داعش جاي لو قاعد يحوف، وانت مو مغرسين يا اهل الزلوف. التصوير والمونتاج بإدارة المخرج أكرم الفريجي. هاتف 0771 780 9788. هذا داعش جاي لو قاعد يحوف، وانت مو مغرسين يا اهل الزلوف. نوال كل شي شفنا وشا بعد شنهن نشوف، كل شي شفنا وكل شي تعرفونه. كل من نحكي الحكي تفهمون.